كم مرة جربنا نعمل توم بالبيت وما زبط معنا. اليوم رح فرجيكم كيف الطريقة الوحيدة لتقدروا تعملوا توم مثل المطاعم. خلينا نبلش. التوم اللي نحن معودين عليه أساسه نشا، مشان هيك رح نحضر الأساس من نشا والمي. منبلش نص كوب من النشا بقلب طنجرة صغيرة، فوقها كوب من المي، مندور تحتها. منبلش خلط بسرعة، ما منخلي هالنشا يعمل مثل لمس بقلب المي. على نار متوسطة مننطرها ومنخلي عيننا عليها نحن وعم نخلط. وهلا بظرف ثواني بتشوفوها كيف بلشت تشد. ما تخافوا، شيلوها عن النار، خليكن عم تحركوا فيها بهيدا الشكل. اول ما يصير عندكم مزيج مثل الكريمه يلي عم بتشوفوه قدامكم مثل هيدا، بتوقفوا بتخلوها على جنب لحتى تبرد. 4 توم. منبلش بأول حص، بنقص من الميلتين، نفتح نقشر، نرجع حبة التوم بنقصها بالنص بهيدا الشكل. وكتير مهم نشيل العرق القاسي اللي جوا كرمال لحتى طعمتها ما تكون كتير حادة. بنبلش بنحط التوم بقلب ميكسر قوية، فوقها بنحط نص ملعقة صغيرة من ملح الخشن، كمان ربع لنص ملعقة من حمض الليمون حسب انتو قديش بتحبوا حموضة التوم. بنحط كمان 4 تلجات بهيدا الشكل. نرجع النشا من بعد ما يكون برد كمان مندخله لجوا. بنسكر، نخلط، نرجع بنوقف. ملعقة صغيرة بننزل هالنشا وهالثوم كله لتحت. بنزيد فوقها نص كوب من زيت النباتي، كمان بنسكر. كثير مهم بالنسبة للثوم ما نرخي بالمي، دايما بنحط ثلج كرمال الترخية. 1 بيخلي لونه ناصع البياض، 2 بيصير الخليط النشا ياخد مي شوي شوي لحتى ما يفقد لمعيته. وهلا من بعد ما نكون خلطنا كل شيء بنشوف شو طلع معنا. بس شوفوا هالتكستشر، هيدا الثوم الابيض يلي طلع معنا بالبيت. بنحط على جنب. بس شوفوا معي ملا توم. بنحط هيدا التوم، شوفوا ملا لمعية. بتحدى تقدروا تاكلوا هيك توم بالمطاعم. هيدا التوم لازم يضايم معنا تقريبا 3 ل4 تجميع بالبراد.